السلام الخوت. اول حاجة ضربت الحطه وخرجت نشوف الجو كي داير. الصراحة الخوت جو ناضي، ريسبيريت مزيان. وهنا الخوت بديت كنسخن تسخينات الخوت ضروري كيف ما كنقول لكم باش هكا تطلق مزيان وندخلوا في واحد ال programme اللي ناضي. خليكم مع الفيديو ما تزقل حتى لقطة. وهنايا الخوت من بعد ما سخنت مزيان كيف ما شفتوا قبل، دابا الخوت ضروري كنبدا muscle up هكا مزيان باش نطلق مزيان وندخل في muscle up بتقل. وهنايا الخوت ركبت ال disque ديال 25 كيلو. هنا الخوت ندير واحد ال série اللي ناضي، خليكم تبعوا الفيديو. هنايا الخوت درت muscle up وحده ب 25 كيلو زائد 3 muscle up ب 20 كيلو، عاودت هادشي هذا في 3 السيريات. هنايا الخوت من بعد عاوتاني درت muscle up وحده ب 25 كيلو زائد جوج muscle up ب 20 كيلو، وهادشي هذا تا هو عاودتو في 3 السيريات. وهنايا الخوت درت جوج muscle up ب 22 كيلو وعاودتها في 3 السيريات. الصراحة الخوت programme طالع ناضي. وهنايا الخوت في هاد ال série هذا درت 4 muscle up ب 10 كيلو زائد 3 muscle up ب 15 كيلو زائد جوج muscle up ب 20 كيلو، وعاودت هادشي هذا في جوج سيريات. كنرتاح ما بين 3 دقائق بحال هكاك ما بين كل série و série، حيت الخوت هاد ال série هذا قاصح وناضي. وهنايا الخوت كنرتاح ما بين السيريات كنشرب الماء ضروري باش récupérer. هنايا الخوت درت جوج pull-up ب 55 كيلو وعاودتها في جوج سيريات. وهنايا الخوت درت 3 pull-up ب 50 كيلو وعاودتها في 4 السيريات. ومن بعد الخوت هنا درت 5 pull-up 30 كيلو وعاودتها في 5 السيريات. هنايا الخوت درت 10 handstand push-up وعاودتها في 5 السيريات. هادشي كان الخوت هو اخر série في هاد الحصة هادي. ولا وصلتي حتى لهنايا شكرا لك بزاف، وما تنساش تخلي واحد like و subscribe، ويلاه peace، وبارطاجي هاد الفيديو مع صاحبك باش هو ينوض يتريني.